السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في أول حصة من حصص التعليم ديال البيوفيزيك اس 3. اليوم غادي نخدموا واحد ليكزارسيس ولا واحد ليكستري ديال ليكزامان تاع لا بيوفيزيك. قبل ما نبداو يعني كما كتعرفوا شين ديالنا هي بيولوجي في سيستيم، وقبل ما نبداو كاينين بزاف ديال الناس تيسولوا على هاد لي نورم ولي بروفيرب يعني كنستعملو في لا ديسكريبسيون تاع كونط روندو تاع بيوفيزيك. يعني كنتمنى ما يكونش الاجابه متاخره لانه قالوا ما بيناش بزاف في لو لايف اللي تحط في يوتيوب. هاهما عاوتاني مره اخرى يعني وقفوا الشاشه وشوفوا هاد لي بروفيرب هادو ولي نوم باش تخدموا بهم. اذا اول حاجه غادي نبداو بهاد ليكزارسيس هذا اللي هو ضروري ما كنلقاو واحد النسخه منه اي حاجه. اي اكزام ضروري نلقاو واحد ليكزارسيس بحال هذا. يعني البروغرام باش غادي نخدمو هو انه كنخدمو واحد ليكزارسيس او ميم طون كنجبدو لوا ديالو باش غادي نخدمو، يعني الغولاسيون باش كنخدمو، ودوك لي غولاسيون هما الريزومي اللي غادي نحطو في الاخر ان شاء الله. يعني كل اكزارسيس مع كيفاش كتخدمو، وراه الا خدمنا واحد العدد كبير ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله اللي هي بالضبط 10 ديال لي زيكزارسيس غادي نديروهم ان شاء الله، فغادي تكونوا تقريبا فهمتوا كلشي وخدمتوا كاع لي لوا. وهذا ما كان. اذا غادي نبداو اول اكزارسيس اولا اول اكستري ديال ليكزام تاع البيوفيزيك. هاد الاكستري هذا ديال العام ديال 2019. اذا هاد الاكستري ديكزام يعني كما تشوفوا معايا كيقول لنا السؤال: soit une solution d'hémoglobine، soit une solution d'hémoglobine كما تشوفوا معايا هنايا، soit une solution d'hémoglobine de concentration، يعني اي حاجه مهمه خصنا نسطروها d'hémoglobine اللي هي كونسونطراسيون ديالها هي هادي، متفقين؟ دو كونسونطراسيون اللي هي جوج فوا 10 أس ناقص 4 مول باغ لتر كي ديفوز، يعني عندنا هنايا كي ديفوز اترافير اون ممبران دو سيرفاس دو فيزون اللي هي لا سيرفاس ديالها 5 سنتيمتر مربع jusqu'à une concentration de 8 في 10 أس ناقص 5 مول باغ لتر. متفقين؟ يعني هنا غادي نعاود نشرح. عندنا واحد المحلول تاع ليموغلوبين يعني تاع الكريات الحمراء يعني الدم فواحد لا كونسونطراسيون بواحد التركيز اللي هو 2 فوا 10 أس ناقص 4 مول باغ لتر كيدوز فواحد المومبران اللي هو ديفيزون، يعني واحد المومبران اللي تيدوز هاد ليموغلوبين هادو ياك تيدوزو من واحد المومبران اللي لا سيرفاس ديالو اللي هي اس. هاد اس هادي هي لا سيرفاس نتاع المومبران اللي هي 5 سنتيمتر مربع، وتيدوز واحد الكونسونطراسيون. قلنا الكونسونطراسيون الاولى ها هي كتشوفوها، الكونسونطراسيون الاولى هي 2 في 10 أس ناقص 4 مول باغ لتر. هادي هي الكونسونطراسيون الاولى، يعني كيدوز من واحد الكونسونطراسيون ديال 2 في 10 أس ناقص 4 لواحد الكونسونطراسيون ديال 8 في 10 أس ناقص 5. مزيان. باش نشوفوا دابا ليكزومبل ديال هاد، باش نشوفوا ليكزومبل باش تفهموا اكثر، غادي نديروا ليه واحد الرسم توضيحي اللي هو كالتالي كما كتشوفوا معايا. هذا هو الميليو الاول كما قلنا، الميليو الاول هو هذا. باش نديروا واحد الرسم متفقين. تنسوا ناخذوا واحد الكولور غير. الميليو الاول هو هذا، هادشي مزيان باش نشوفوا. كما قلنا الميليو الاول هو هذا، قلنا واحد الكونسونطراسيون ديال 2 في 10 أس ناقص 4 كيدوز فواحد المومبران ديفيزون اللي هو هذا. ها هو هذا هو داك المومبران. فاش كيدوز لنا داك المحلول تاع ليموغلوبين، ديك السوليسيون تاع ليموغلوبين تدوز من هنايا لهاد، وكتولي في هاد التركيز هذا تاع هاد السوليسيون هادي اللي ولا التركيز ديالها 8 في 10 أس ناقص 5. هانتوما كما تشوفوا معايا. يلا رجعنا للتمرين ديالنا. هانتوما كتشوفوا معايا هنايا عندنا دزنا من 2 في 10 أس ناقص 4 باغ واحد المومبران ديفيزون اللي السمك ديالها هي 5 سنتيم مربع، ودزنا لواحد الكونسونطراسيون اللي هي 8 في 10 أس ناقص 5. مزيان. يعني دابا غادي تكون الصوره على ما اعتقد واضحه. متفقين؟ يعني اش كيوقع للسوليسيون ديالنا، يعني تدوز من الميليو رقم واحد اللي فيه كونسونطراسيون ديال 2 في 10 كما تشوفوا معايا هنا. عفوا فين هي الماوس هذه؟ كما تشوفوا معايا هنا دزنا واحد الكونسونطراسيون ديال القلم باش يكون باين، واحد الكونسونطراسيون ديال
جوج 10 أس ناقص 4 ودزنا واحد الكونسونطراسيون ديال 8 في 10 أس ناقص 5، يعني هادشي كامل مول طالب. متفقين؟ يعني هذا هو المسار فاش كيمشي داك داك التحول ديالنا كيمشي فواحد المسار. يعني غادي نحاولوا نرسموه. مزيان مزيان مزيان. يعني هذا هو المسار ديالنا، يعني كيمشي لنا من هاد البلاصه لهنا. يعني هذا هو المسار ديال السوليسيون ديالنا ملي كدوز من الميليو 1 لميليو نيميرو 2. ها هو يعني كما كتشوفوا معايا ديجا مسطروا ميليو 1 فيغ ميليو نيميرو 2. وهادو هما لي كونسونطراسيون. هادي كونسونطراسيون سي 1 اللي هي كونسونطراسيون انيسيال، وداز في هاد لا مونبغان هادي اللي بكحلي هنا. هذا سي مونبغان ديال فيزيك، يعني هذا هو المونبغان اللي كيدوز منه السوليسيون. متفقين؟ وهذا هو الميليو نيميرو 2 اللي عطانا فيه الكونسونطراسيون ديال سي 2 اللي هي 8 في 10 أس ناقص 5. مزيان. دابا ملي عرفنا هاد لي كونسونطراسيون هادو، غادي نرجعو نقراو المعطيات ديال التمرين، نكملو المعطيات ديال التمرين. عطينا في المعطيات ديال التمرين، عطينا لا دونسيتي تاع ليموغلوبين اللي هي 6.9 10 أس ناقص، يعني هادي المعطيات المهمة ديما خصكم تسطروا عليهم. عطينا لا دونسيتي وعطينا عطينا لا ماس مولير اللي هي 68 كيلوغرام بار مول. السؤال دابا كيقول لنا ديتيرميني لا ماس ديموغلوبين qui s'est déplacé de 3 cm. قلنا ديبلاصات 3 سنتيمتر ياك بوندون 5 مينيت. كاع هادو معطيات مهمين ومهمين جدا، غادي نستمروهم في هاد ليكزارسيس ديالنا. يعني الا عاودنا رجعنا وشفنا ليكزارسيس كنلقاو بانه عطينا كونسونطراسيون انيسيال باغ واحد المومبران ديفيزونت واحد المومبران ديفيزونت، وعطينا لا سيرفاس ديال المومبران، وعطينا واحد الكونسونطراسيون فينال، وعطينا لا دونسيتي. الوغ هنايا كنعرفوا بانه خصنا نستعملوا لوا دو. اش من لوا غادي نستعملوا هنايا الاصدقاء؟ يعني اللوا اللي غادي نستعملوا هنا كيبان لي من المعطيات. متفقين؟ خصك تستغل المعطيات باش تعرف اللوا اللي غادي تستعملوا. يعني كما قلت فهنا غادي نستعملوا فيه لو لوا دو فيك. متفقين؟ يعني لوا دو فيك اش كيقول لنا؟ يعني ندوزو للكاميرا باش نشرحو داك الشيء يكون مكتوب بيانيا. يعني اعتذر فالتحول ما بين الكاميرا وداك الشيء كيدير شويه ديال العرقله. نشوفوا الكاميرا نعم سيدي مزيان. يعني كنظن الكاميرا كلشي فيها واضح. الوغ لوا دو فيك كيتكتب لنا على هاد الصيغه هادي. متفقين؟ لوا دو فيك كنكتبوه على هاد الصيغه هادي، يعني كنعرفو كنكتبوه على هاد الشكل هذا. مزيان. متفقين؟ يعني عندنا جي تتساوي لنا على حساب لو لوا دو فيك، جي تتساوي لنا موان دي اللي هي لا دونسيتي فوا اس اللي هي سيرفاس فوا دلتا سي اللي هي كونسونطراسيون الى دلتا اكس. متفقين؟ اللي هي لا ديستونس باركوري. اكس هي لا ديستونس باركوري. مزيان. دابا غادي نشوفو الغولاسيون الثانيه، يعني كيفاش كنكتبوها او ميم طون. كنعاود كنكتبوها بطريقه اخرى، يعني في نفس الغولاسيون ديالنا. متفقين؟ يعني الا بغينا نكتبوها بطريقه اخرى فحتى هي كتعطينا جي، يعني ما كاينش شي اختلاف كبير. هي طريقه، يعني علاقه نيت نفس العلاقه بطريقه منظمه اكثر او متطوره اكثر. يعني هي دلتا ان على دلتا تي تتساوي لنا موان دي فوا اس فوا دلتا سي على تي اكس. متفقين؟ مزيان. لحد الان كلشي راه مزيان، كلشي راه مفهوم. اذا اش قلنا؟ هادي هي لا دونسيتي ياك، هادي لا دونسيتي، هادي لا سيرفاس، هادي كونسونطراسيون. هاد الكونسونطراسيون كيفاش يعني ديال تاع الكونسونطراسيون، يعني كونسونطراسيون 2 مون كونسونطراسيون 1. متفقين؟ يعني هكا كنخدموها، يعني ما عندناش شي طريقه اخرى من غير هكا. مزيان. وعندنا هاد دلتا اكس هادي اللي هي الاخوان اللي هي لا ديستونس باركوري. ديستونس
parcourir. متفقين؟ وعندنا الجيم طبيعة الحال هو ليه العمدة اللي هو لو فلو. متفقين؟ اللي هو الصبيب. مزيان. دابا هاد الاناث كنعرفوها هي النومبر دو مول اللي كتكتب بصيغة أخرى. متفقين؟ يعني هاي حنا بغينا نكتبوها بصيغة أخرى اللي هي ان. حنا غادي نكتبو هاد ان هادي ان تساوي لينا ام سور ام. متفقين ياك؟ مزيان. اذا حنا باش نكتبوها دلتا ان، يعني دلتا ان اش بطعتنا هادشي هادي تيكتب لنا انه دلتا ان تتساوي دلتا ام على ام كبيره. متفقين؟ مزيان. الان كلشي راه مزيان. غادي ندوزو دابا باش نعاودو نكتبو الغولاسيون كلها ونعوضو هاد ان هادي في بلاصتها. يعني اش بغيت تقول لي عندنا حنا تنقلبو على اشنو؟ حنا شنو عاطينا نقلبو عليه في التمرين؟ شنو هو السؤال اللي عاطينا نقلبو عليه؟ ديتيرميني. هاهي ديتيرميني لا ماس ديموغلوبين كي سي ديبلاس دو 3 سنتيمتر. يعني كنقلبو على لا ماس. متفقين؟ يعني لا ماس علاش تنقلبو حنا دابا؟ مزيان. تنقلبو على لا ماس اللي هي دلتا ام. يعني نحاولو نصاوبو العلاقة. يعني دلتا ام تتساوي لينا moins la densité fois surface fois delta C على delta X أو تي إكس بحال بحال fois M. يعني ديك M اللي كنا في هاد الغولاسيون هادي اللي هي هادي fois M. متفقين؟ fois M fois delta T. متفقين الإخوان؟ مزيان. هاهي دلتا ام، هاهي هادي عوضناها بهادي كاملة بقاتنا دلتا تي. الوغ دابا ارتبط العلاقة هي هادي. متفقين؟ دابا العلاقة هي حدانا، يا كنكتبوها بهاد الشكل هذا يا كنكتبوها بهاد الشكل هذا. دابا حنا خدامين غير بهاد الجزء هذا من الغولاسيون هو باش خدامين حنايا. متفقين؟ اون فوا كتلقى لا دونسيتي وكتلقى لو فلو خصك تعرف بأنه خصنا نخدمو بلوا دو فيك. متفقين؟ يعني عندنا تقريبا شي 8 ديال لي لوا، تقريبا 10 ديال لي لوا غادي نخدموهم كاملين ان شاء الله، وغادي نخدمو لوسمولاريتي وكلشي ان شاء الله غادي نخدموه. متفقين الاخوان؟ يعني حتى الان راه هكا باش غادي نخدمو هذا السؤال هذا. اذا من بعد ما كنكونوا صوبنا الغولاسيون ديالنا كما تشوفوا معايا، دابا غادي ندوزو لابليكاسيون نيميريك ديالها. لابليكاسيون نيميريك يعني شي حاجه ديرونجي ليا الورقه ما كنكتبش في خاطري. لابليكاسيون نيميريك. متفقين؟ في لابليكاسيون نيميريك اشنو غادي نديرو؟ عندنا دابا قلنا دلتا ام هي علاش تنقلبو. دلتا ام دابا حنا هي علاش تنقلبو. مزيان. دلتا ام دابا غادي نرجعو نطلعو عاوتاني اشنو قلنا دابا؟ خصنا نقلبو على دي اللي هو لو فلو. ياك؟ خصنا نقلبو على لو فلو، خصنا نقلبو على داكشي كامل. نرجعو للمعطيات ديال التمرين ونشوفو هنا مثلا. ها هو عندنا لو فلو وعندنا يعني اتاجير اي. يعني غادي نجيبو هادي هنايا باش نشوفو معايا واحد شويه. سي بون. يعني حنا قلنا لو فلو اشنا هو 6.9. متفقين الاخوان؟ اللي هو 6.9 فوا 10 أس ناقص 7. متفقين؟ ولكن هنا لينيتي ديالو شنا هي؟ هنا لينيتي ديالو هي السنتيمتر مربع، ولكن حنا لا دونسيتي ما تنديروهاش بالسنتيمتر مربع، تنديروها بالمتر مربع. متفقين؟ مزيان. يعني غادي نضربو في شحال؟ غادي نضربو في 10 أس ناقص 4. متفقين؟ فوا اشنو دابا خصنا عاوتاني؟ خصنا سيرفاس ديال المومبغا. حنا غادي نمشيو عندو عاوتاني. ها هي 5 سنتيمتر مربع. 5 سنتيمتر مربع. باش نربط لكم الشاشة الإخوان. متفقين؟ يعني عندنا 5 سنتيمتر مربع.
ها هي 5 سنتيمتر مربع، ولكن حنا ما كنخدموش بالسنتيمتر، كنخدمو بالمتر. يعني غادي نضربوها في 10 أس ناقص 4 حتى هي باش تولي عندنا بالمتر مربع. مزيان. هاد الشي هذا دابا اشنو خصنا نديرو؟ الكونسونطراسيون. كونسونطراسيون قلنا تنديرو كونسونطراسيون، كنديرو كونسونطراسيون جوج موان كونسونطراسيون ان، يعني كونسونطراسيون دو موان كونسونطراسيون ان اللي هما ديجا عندنا. هادشي هذا غادي نديفيزيو على اش؟ على دلتا اكس، واللي هي شنو هي دلتا اكس هادي؟ اللي هي لا ديستونس باركوري. هاد لا ديستونس باركوري فين غادي نلقاوها؟ ها هي كي سو ديبلاسي دو 3 سنتيمتر. نجي واش كتبان؟ لا باقي ما كتبانش. ها هي كي سو ديبلاسي، ها هي كي سو ديبلاسي دو 3 سنتيمتر. هذا هو الباركوري. متفقين؟ يعني هذاك هو المسار اللي ضربت لينا هذيك، اللي ضرب المسافه اللي خدات لينا ديك السوليسيون، اللي يعني لا ديستونس باركوري، واللي هي 3 سنتيمتر. متفقين؟ وحنا ديما تندويو بالمتر، يعني 10 أس ناقص جوج، حيت هنا هي المتر ماشي المتر مربع، داكشي علاش ماشي نديرو أس ناقص 4. مزيان. هادشي هذا مازال شنو خصنا؟ فوا ام. فوا ام. مزيان. ام قلنا نعم سيدي في المعطيات هي شحال؟ نجيو نعاودو نشوفوها حتى هي. ها هي 68 كيلوغرام. ها هي الفوق الاخوان، 68 كيلوغرام باغ مون. مزيان. يعني غادي نديرو فوا 68 كيلوغرام. متفقين؟ مزيان. وحيت حنا الوحده باش كنخدمو هي الغرام، ما غاديش نديرو فوا 68، يعني خصنا نزيدو لها فوا 10 أس 3 باش نردوها بالغرام. وعاد عندنا هنايا فوا دلتا تي، يعني فوا دلتا تي. عفوا نرد لكم الكاميرا، يعني اعتذر، كنسى الكاميرا ما كنردها. عندنا ام اللي هي 68 كيلوغرام، رديناها بالغرام ضربناها في 10 أس 3، بقات لينا دلتا تي اللي هي الوقت اللي قلنا 5 مينيت. ها هي كتبان في الجنب الاخوان، ها هي كتبان هنا. صافي، ها هي هنا كتبان في الجنب في الشاشه 5 مينيت. مزيان. هاد 5 مينيت ها هي عندنا، نعم تيجي 5 مينيت، ولكن حنايا ما كنخدموش بلي مينيت، كنخدمو حنا بالسكون، يعني خصنا نديروها فوا 60. متفقين؟ دابا كيبقى فقط لابليكاسيون نيميريك، وغادي تعطينا دلتا ام كتساوي، اذا نديرو لابليكاسيون نيميريك الاخوان، غادي تعطينا ناقص 7.038 في 10 أس ناقص 7. متفقين؟ في 10 أس ناقص 7 عاد هادشي هذا فوا، يعني دوك لي كونسونطراسيون إلا جمعناهم، المهم 8 10 أس ناقص 5 ناقص جوج في 10 أس ناقص 4. هادشي هذا كامل في 10 أس 3، ضربنا في 10 أس 3 باش نردوها لمتر كيوب، يعني متر مكعب، على 3 في 10 أس ناقص جوج اللي ديجا عندنا في الأول. متفقين؟ مزيان. دابا درنا لابليكاسيون نيميريك غادي تعطينا دلتا ام تساوي 2.82 في 10 أس ناقص 6. عفوا ما كتبانش، يعني 2.82 في 10 أس ناقص 6. هادي خرجت لينا باش؟ خرجت لينا بالغرام. مزيان. نمشيو نشوفو الاختيارات اللي عندنا حنا، واش عندنا فيها شي حاجه بالغرام ولا لا. الاختيارات اللي عندنا حنا نعم سيدي عندنا هما هادو، عندنا 6 ديال الاختيارات، 7 ديال الاختيارات عفوا. عندنا خرجت لنا 2.82، ولكن حنا ما عندناش الغرام، عندنا ميكروغرام. متفقين الاخوان؟ مزيان. وكنعرفوا بانه من الغرام للميكروغرام، غادي نرجع عاوتاني هنايا، كنعرفوا انه من الغرام، كنعرفوا انه من الغرام للميكروغرام كنضربوه في 10 أس ناقص 6، اولا كنضربوه في 10 أس 6 من الغرام، من الغرام، من الغرام
الميكروغرام كنضربو في 10 أس 6، وفي العكس كنضربو في 10 أس ناقص 6. إذا هادي ديجا عندنا بالميكروغرام، يعني تساوي 2.82 ميكروغرام. إذا هذا هو الجواب الصحيح، ومن الجواب الصحيح هو جواب رقم 5 هو الجواب الصحيح. وبه كنكونوا جاوبنا على هذا السؤال هذا، واللي غالبا كيكون كيتحط، وغالبا تيكون عليه واحد جوج النقاط. يعني كما شفتوا معايا فهذا هو ليكزيرسيس ديالنا، يعني جاوبنا عليه بطريقه بسيطه جدا وما داتنا بزاف ديال الوقت، يعني بسرعه شرحناه. يعني هذا هو لوا دو فيك، يعني غادي يكون دابا مشروح جيدا في الاخير ديال الفيديو. يعني دابا غادي نحط لكم، وصلنا الاخر ديال الفيديو هذا، غنحط لكم لوا دو فيك وبجميع العناصر ديالو، يعني كما هي، يعني باش يجيكم سهل. يعني وغادي نكملوا ان شاء الله هذه السلسله ديال الفيديوهات. الا كان التفاعل كبير مع هذا الفيديو هذا، كل يوم غادي نحاول نحط 2 فيديوهات او لا فيديو على الاقل في اليوم، باش نساليو هاد لي لوا هادو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.